the Arabic alphabet. Listen, then repeat as fast as you can. ألف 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 باء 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 تاء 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 ثاء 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 جيم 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 حاء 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 خاء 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 دال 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 ذال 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 راء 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 زاء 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 سين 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 شين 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 صاد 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 ضاد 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 طاء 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 ظاء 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 عين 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 غين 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 فاء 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 قاف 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 كاف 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 لام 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 ميم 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 نون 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 هاء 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 واو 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 ياء ياء ياء. It's your turn. Say the sound, then wait for the answer. ألف ألف باء باء تاء تاء ثاء ثاء جيم جيم حاء حاء خاء خاء دال دال ذال ذال
راء راء زاء زاء سين سين شين شين صاد صاد ضاد ضاد طاء طاء ظاء ظاء عين عين غين غين فاء فاء قاف قاف كاف كاف لام لام ميم ميم نون نون هاء هاء واو واو ياء ياء Great job. Thanks for watching. Goodbye.